السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صباح الخير، صباح الجمال، صباح الطاقة الإيجابية، صباح النشاط. حبايبي محمد ومحمود اللي منوروني في قناتي، ربنا يخليكم ليا يا رب ويبارك لي فيكم. دعوة حلوة منكم ليا ولأولادي، ربنا يكرمكم إن شاء الله. النهاردة هنتكلم عن مشروع هيفيد كل ست بيت وهيحقق لك ربح وانت قاعدة في البيت، وكمان هتحوشي وتدبري وتوفري منه وهتلبسي دهب كمان منه. المشروع يا حبيبتي عبارة عن 10 فراخ بلدي. الفراخ البلدي مكسبها كويس جدا في البيض اليومين دول، واكلها بسيط جدا، حاجات من بواقي البيت، مش هتحسي بيها ولا هتحسي بتكلفتها، وان شاء الله هتوفر عليكي كمان ان انت تجيبي بيض من بره وهتقضي احتياجاتك انت واولادك من البيض. انا جمعت يا جماعه بشاير الفراخ اللي عندي دول، هم حوالي 10 فراخ، وانا جمعت بشاير الفراخ بتاعتنا. وفي البشاير يعني البيضه بتبقى بيضه صغيره مش بيضه كبيره. بصوا ال10 فراخ لهم ديك. دي بشار يا جماعه فتره من 5 شهور الى 6 شهور، بيبقى عمر الفرخه من 5 شهور ل 6 شهور. طبعا الفرخه دي لو هتشتريها كبيره هتبقى عامله حوالي 150 160 جنيه لو انت عايزه تشتريها على البيض. اما لو عايزه تشتري كتكوت فالكتكوت هيبقى عامل حوالي 15 جنيه. طبعا الفرخ البلدي هو اللي ينفع للبيض وبيستحمل كمان ومناعته عاليه جدا. وممكن كمان تشتري الفيوم البلدي وكمان الهجيني بينفع للبيض. دول الثلاث انواع اللي بينفعوا للبيض. وعلى فكره الفرخه اللي هي رصاص اللي عارفاها عندكم ديت اللي هي منقطه دي فيومي، واللي جنبها برضو فيوم، بس الاثنين نوعين مختلفين. شايفين ده البيض بتاعنا اللي انا جمعته. البيض يا جماعه ده انا بجمع مثلا كل 3 ايام. ال10 فراخ بيدوكي في ال10 ايام 90 بيضه. 90 بيضه دول ممكن تعملهم طبق على بعضه وتبيعيه. تمن طبق البيض النهارده عامل 160 جنيه او 170 جنيه حسب المنطقه اللي انت فيها. فانت ممكن تجيب 10 فراخ 20 فرخ لبيتك، وممكن تجيبي 10 فراخ للمشروع نفسه. ممكن. طيب ازاي هبدأ المشروع ده يا محمد؟ هقولك يا حبيبتي، انت النهارده لو عامله جمعيه ب1000 جنيه وانت اصلا مش عارفه انت هتعملي بيها ايه، يعني 1000 جنيه ده دلوقتي لا يجيب ما يجيبش حتى 2 كيلو لحمه. فاحنا هنجيب بيهم 20 فرخه وهنجيب العلفه بتاعتهم. انا بوريلكم حجم البيضه ما شاء الله. الفيوم البيور دول البيضه بتاعتهم كبيره جدا، بتبقى فيها صفارين، بيضه بصفارين. فانا هقول لكم يا حبيبه قلبي بال1000 جنيه هتعملي المشروع بتاعك وانت مرتاحه ومطمنه كمان. الفراخ البيضه، الفراخ البلدي مش زي الفراخ البيضه، مش زي فراخ التسمين. الفراخ البيضه بتحب التنظيف على طول والمكان واكله معين واكله مخصوص. اما الفراخ البلدي الفرخ بياكل له 3 كيلو علف في 3 شهور. طبعا مش علف اللي هو العلف بتاع الفراخ اللي هو العلفه يعني، لا، هو بياكل دشيشه. اول شهر بتاكليه علف لحد ما يبقى عنده شهر. تاني شهر دخل على شهر ونص بنبدأ نضيف الدشيش، وبعدين بنضيف القمح في عمر شهرين، كبشة قمح كده على كبشة رز شعير. وبعد كده بعد ما يتم 3 شهور بنبدأ ندخله عيش. انا هنا حاطه لهم عيش على علفة على تشيش، وساعات ما بحطش الا عيش وسرسة بس، السرسة اللي هي الرجيع. فانت مش هتحسي باكلهم. عندك بقى شويه رز بايتين، شويه طماطم طريين، شويه خيار، شويه اي حاجه هترميهم لهم وشويه الميه ومش هتحسي بيهم ابدا صدقين. كل 10 فراخ لازم يبقى معاهم ديك يا حبيبه قلبي. ال1000 جنيه هيجيب لك 20 فرخه، او هيجيب لك يعني انا مثلا ضربت لو قلنا الفرخ ب10 جنيه في الحر ده، فال30 فرخه فال30 يعني اللهم صل على النبي هتاكلوهم ال30 فرخة هتأكليهم يا حبيبة قلبي. هياكلوا ال10 فراخ هياكلوا لهم 15. 20 فرخ هياكلوا لهم 30 كيلو علف، ده في اول شهر ونص. ال30 كيلو علف دول قطعين لهم حوالي 720 جنيه. تمام. وال300 جنيه الفاضلين هنجيب بهم فراخ. انا معرفش سعر الفراخ دلوقتي كام لاني ما جبتش من زمان قوي، فحوالي هتبقى 15 جنيه 20 جنيه زي ما تلاقيها بقى. فانت وفرتي اول شهر ونص بال1000 جنيه، جبت الفراخ وجبت العلف. تمام. ده اول شهر ونص. بعد كده هتبداي تدخلي تشيش وهتدخلي عيش وهتدخلي بواقي الاكل بتاع البيت. هتدخلي البواقي الاكل بتاع البيت، مش هيكلفوك اي حاجه. صدقيني مشروع مربح جدا. انت لو بعتلك ب500 جنيه او ب1000 جنيه بيض في الشهر
بيض في الشهر. بس خلي بالك كنت رايحه تجيبي الفراخ قول له ان انت عايزاهم برابر، لا يدوكي فيهم، لا الراجل يديكي فيهم ديوك كتير وتبص تلاقي ال20 طلع منهم 10 ديوك والباقي برابر فما تستفاديش. فهم بصي ال20 فرخ ده همت هيدخلوا عليكي في الشهر لو انت هتبيع مثلا على 160 ولا 170 هتبيع لك ب 700 جنيه ب 800 جنيه بيض كل شهر، لان البيضه حاليا بقت ب6.5. البيضه حاليا بقت ب6.5. فحتى لو انت مش هتعملوهم كمشروع لا اعملوهم كان هم يبقوا موجودين في البيت، او اعملوهم يا ستي كحصاله، حط فيهم ال1000 جنيه. انت كده اصلا راس المال اللي انت حطيتيه موجود اللي هي الفراخ. انت ممكن تبيعيه، ممكن تبيعي الفرخ بعد ما تكبريه ومش عايزاه البيض خالص، ممكن تبيعي الفرخ على 150 جنيه على 160 جنيه. ال20 اللي انت اشتريتهم ب300 جنيه وصرفت عليهم 1000 جنيه هيجيبوا لك 2000 جنيه او 2500. يبقى في الحالتين راس المال بتاعك بيزيد، راس المال بتاعك ايه بيزيد. طيب ال20 فرخ دول يا ام محمد محتاجين مكان قد ايه؟ محتاجين حوالي 200 سنتي او مترين، حوالي مترين ماشي. هيقعدوا معاكي قد ايه لحد ما يبيضوا؟ هيقعدوا معاكم من عمر يوم، لو انت جبتهم من عمر يوم لعمر 4 شهور، هيبشروا في عمر ال4 شهور. لو اهتمينا بالكالسيوم، الكالسيوم اللي هو الايه الصدف الكيس عند البيطري بحوالي 10 جنيه، الصدف والرز الشعير ماشي. وفي كمان حاجه اسمها دواء في الصيدليه البشريه اسمه ديكال، بتجيب لهم وتحط لهم حوالي 5 سم منه. ما اقولكيش بقى بيكروا بيض. فانت يا حبيبه قلبي المشروع ده ان شاء الله باذن الله هتلبسي منه دهب، وهتاخدي منه ارباح تاني يوم على طول، هتاخدي منه ارباح. انت لو عايزه تبيعي الفراخ على عمر 10 ايام هتبيعيه، لو عايزه تبيعي الفراخ على عمر 5 ايام هتبيعيه، لو عايزه تبيعي الفراخ على عمر اسبوع هتبيعيه. هيبداوا من سن 4 شهور لحد من سن يوم لحد 4 شهور. من اول 4 شهور هيبداوا يبشروا عندك بالبشار بالبيض الصغير، بعد كده هيبداوا يدوكوا بيض كبير. انا هنا بصور لكم الفراخ الفيومه اهي اللي قدامكم ديت فيومي، اللي جنبها بقى بلدي. البلد ده مهما تمرمطي فيه مناعته قويه جدا. شايفين عشان في ديكين عمالين يقطعوا ببعض. ال20 فرخه بيبقوا معاهم ديكين. الديوك الكتيره ما بتخليش الفراخ تبيض، طيب اللهم صل على سيدنا محمد. انا يعني بجمع البشاير ديت، انا بجمع مثلا كل من الفراخ اما بيبداوا يبشروا مش كل الفراخ بتبيض، ممكن 4 يبيضوا و3 لأ، 5 يبيضوا و6 لأ، حسب برضو الغذاء بتاعك انت. وما تحطيش الاكل قدام الفراخ على طول عشان ما تليسي. يعني ما تليسي، ما تعملش دهنه كتير فتمنع البيض او تمنع ان هي تبيض، تتاخر في البيض. لا احنا بنحط كبشه علف، بنعلف مره الصبح ومره في نص النهار. ولو انت مثلا علفت العصر دخلت لهم مثلا العصر ما تخشيش تاني بقى. اهم حاجه في الحر ده الميه. وعايزه تجيبي اصبري بقى شويه، اصبري اما موجه الحر دي تعدي، لان لو جبتهم دلوقتي في الحر هيموتوا منك. ويا رب يكون الفيديو عجبكم. لو انت استفدت مني بحاجه ما تنسيش تدعي لي في الكومنتات دعوه حلوه منك ليا ولاولادي، وما تنسيش اللايك. وربنا يخليكم ليا احلى فنزات في الدنيا.